Alors تعتبر هذه اول مشاركة ليا في 15 كيلومتر ديال بوسكوره. Donc انا من الناس ديال بوسكوره، donc حنا مستانسين شوية بالغابه، mais le circuit اللي دار اليوم كان فيه بزاف ديال الصعوبات، بزاف ديال les côtes، donc كان صعيب صراحه، كان صعيب، تيطلب واحد الجهد، تيطلب واحد النفس طويل باش تقدر تستمر. بالنسبة للتنظيم، الحمد لله، التنظيم كان في المستوى، الحمد لله، الحمد لله. ما لقيتي حتى شي صعوبات؟ هي الصعوبة هي في الجري، يعني في la performance، في les capacités ديالك، واش موجود ولا ما موجودش. بالنسبة le circuit فيه صعوبات، خصك تكون entraîné له، زعما خصك تكون موجد له. الرساله؟ الماراثونات. بالنسبة للمرة الجايه، هي صراحة هي تحديات دائما مطلوبه، يعني حيت تطلب منا باش نوجدوا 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 اكثر. Le circuit، rien à dire، هذا بالنسبة لي انا تنعتبر بان الحمد لله مزيان، تيطلب منا واحد العمل قبل وواحد يعني واحد préparation préalable قبل اللي تتمكننا نكونوا plus performants. وبهذه المناسبة تنشكر المدرب ديالنا بوبكر اللي بالفضل ديالو حنا قدرنا نديروا هاد le circuit هذا الحمد لله بسهوله، حيت تقريبا تنديروه كل حد، تقريبا تنديروا هاد la sortie تقريبا chaque dimanche، donc بالنسبة لل groupe ديالنا ما غتكونش الصعوبة اللي هي كبيره.